السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا bien، تكونوا ملاح خاوتي. انا اليوم حبيت ندير الكاطو معاكم تاع noix de coco، d'accord؟ noix de coco sans four، d'accord؟ ما طيبش في النار، في ال four، d'accord خاوتي؟ حنا نسحق Nestlé، d'accord؟ نسحق الاخرى تاع Nestlé، وانا درت هنا noix de coco، الا خص نزيد. ونسحق هنايا نص كاس حليب، d'accord خاوتي؟ voilà، ومع مغرفه كبيرة تاع الزبده، d'accord خاوتي؟ voilà الزبدة تاعي خاوتي، الزبدة تاعي راهي ذابت، d'accord؟ انا الزبدة تاعي ذابت، درتها داخل الاخر برك، ما درتهاش في frigidaire. voilà خاوتي، voilà je laisse comme ça، d'accord خاوتي؟ ونزيد ندير الحليب. donc احبس دقيقة خاوتي. voilà خاوتي، انا درت الزبده، d'accord؟ انا مش رايح ندير السكر، d'accord خاوتي؟ voilà ندير الحليب، d'accord؟ حنديرها معاكم، d'accord خاوتي؟ voilà ندير الحليب وما نديرش السكر. نقول لكم علاه ما نديرش السكر خاوتي. انا ما نديرها والو، نخليها غير هكا بيضاء، d'accord خاوتي؟ parce que انا نديرها بهذا parce que فيه الاخر، d'accord خوتي؟ فيه السكر، c'est pour ça ما حبيتش ندير انايا السكر. كاين اللي يدير له السكر، انا ما حبيتش خوتي. بصح انا واش رايح ندير درك معاكم هكا؟ انا لازم درك نلمها بيدي، d'accord خوتي؟ هنا la vanille، la levure، la rien du tout هنايا، d'accord؟ هذه la recette تاع قور، d'accord خوتي؟ هذه كاين ديري لها لداخل برك اللي عندك حبيبات تاع الفند فزدوق هذاك لداخل الشباحه، d'accord خوتي؟ voilà انا نزيد لها شويه، d'accord؟ نزيد لها شوية Nestlé ونشوف، d'accord؟ ونشوف وانا نديرها في les caissettes، d'accord خاوتي؟ هاد الكاطو مش راح كيما نقولوا مش رايح طيب، مش رايح تجي هايلة، d'accord خاوتي؟ voilà مع الاخر. وانا خاوتي حنزيد لها شوية حليب، d'accord؟ انا ما حبيتش نخدمها كاع ب noix de coco بالاخر اسمو، parce que راهي تتشرب خاوتي، d'accord؟ ماهيش تقعد هكا، تتشرب كاعيتك. انا حبيت الدهان هذا برك نديرو، ما حبيتش تجيني حلوة، d'accord خاوتي؟ انا مش حابة تجيني حلوة، c'est pour ça régime régime. انا قريب ندخل للسبيطار، دوك ندخل للسبيطار نخرج على بالكم خاوتي مش رايح ناكل والو، d'accord خاوتي؟ donc كي شغل انا درتها باش زعما نديرها في العيد، d'accord خاوتي؟ باش نديرها في العيد ومن بعد ربي ما je sais pas. voilà نديرها دروك كيف كيف، راه ايامات تاع العيد كاع، d'accord خاوتي؟ هنايا جات، voilà دوك تتشرب، d'accord خاوتي؟ دوك تحكم ومن بعد نرجع ليك. voilà خاوتي كيفاش درتها، خليتها تتشرب شوية، d'accord؟ تتشرب وانا ندير les caissettes هادوما كاع، d'accord؟ على بالكم انا ما درت لهاش السكر، d'accord خاوتي؟ انا الاخرى هادي déjà راهي حلوة، Nestlé هذا راه حلو، d'accord خاوتي؟ voilà درك راح نخليها شوية تتشرب وانا ندير هادوما، d'accord خاوتي؟ ندير هادوما باش نديرهم، ندير نحل هادوما ونرجع لكم. voilà خاوتي، نص اخر درت له بيضه، d'accord؟ ودرت له 3 مغارف la maïzena، d'accord خاوتي؟ اللي بقى لي هذا نطيبو داخل كوشة، d'accord خاوتي؟ donc من بعد نرجع لكم ان شاء الله، d'accord؟ نديرو في les caissettes ونرجع لكم. الاخر درتو هكاك ما طابش. هذا رايح نطيبو، d'accord خاوتي، parce que هذا درت له la maïzena ودرت له la vanille ودرت له la vanille ودرت له la vanille ودرت له la levure، d'accord خاوتي. هذا درك راح نطيبو في الكوشة ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو خاوتي، d'accord، merci beaucoup. Voilà خاوتي كيفاش انا رايح نكملهم، d'accord خاوتي، نكملهم هكايا ونطيبهم في الكوشة، d'accord خاوتي. هادوما الاخرين لا لا، هادو درتهم la maïzena، درت لها la farine، la maïzena، voilà 3 مغارف la maïzena ودرت لها la vanille، la levure، وحده وحده، la levure، la vanille، d'accord خاوتي. وانا سكر ما درتش، درت الحليب، حال الحليب هذاك Nestlé، d'accord خاوتي، على حسب قيسكم تجمعوها، وبيضه، d'accord، درت وحده بيضة و2 مغارف دهان، d'accord خاوتي. ان شاء الله يعجبوكم.